تفضلي، السمية ديالك؟ السلام عليكم، معكم فايزة بيوتي. شنو عندك فايزه؟ شنو كطالب؟ كنت كنطالب سميتو باش التعدد. كيفاش التعدد؟ تعدد الازواج، بغيت نتزوج شحال من مره. إيه، كيفاش غدير لهاد التزويجه؟ شحال من مره؟ اشرح بغيت لينا. قلت زعما ندير التعدد. إيه، كيفاش هاد نتزوج التعدد؟ شحال ما من كايناش مرة؟ في القانون. علاش ما كاينش في القانون؟ لا، الشرع عطاك راجل واحد تزوجي. على هذا الراجل هذا ملي كيصيفط المراة تخدم. واش انت وصيفطها مزوجه؟ تخرج. اي، انا مزوجه. وهذاك كما قلت الراجل لكم انايا وبغيتي- مزوجه بالورقه. بالورقة. عندي الورقه، راه عندي الراجل ما عنديش. قلتي دابا مزوجه براجل وبغيت تزوجي جوج رجال اخرين. نتزوج جوج رجال اخرين. مهما الراجل كيخلي المراة تمشي تخدم وتضرب ال curfew وتضرب سميتو على قلبها وتجيب ليه هو ما ياكل وما يشرب. عادي، المراة اللهم تزوج. وانت بغيتي ثلاثة د الرجال، كيفاش غديري مع ثلاثة د الرجال؟ ماشي على كيفاش غندير مع ثلاثة الرجال. دابا شنو قلت لكم؟ قلت لكم الرجال ما بقاوش في هاد الدنيا. علاش ما بقاوش ياك، الرجال؟ ما كاينين بانش ليا الرجال. الرجال. علاش ما كاينينش؟ مهما الراجل كيصيفط المراة كتخدم. راه الرجال ولا كيقول كاملين لها ماشي بحال اعطيني بحال. الفلوس ولا يصيفطها تجيب الفلوس من شي بلاصه، غتكون تجيبهم من عند صاحبها ولا غتكون جايباهم من الخدمة ومن التماره ديالها. اي راجل اللي كيقول للمراة سيري تخدمي ولا كيخلي المراة تخدم، انا ما كنهضرش على الطبيبة وما كنهضرش على المحامي وما كنهضرش على العيالات المسؤولات. انا كنهضر على هادشي اللي كتشوف فيه صحابات ال ménage، صحابات الوزينات، صحابات المعامل. راه كاينين صحابات ال ménage عايشين مزيان ومزوجين. إيه، عايشين مزيان. كون كانوا علاش مزوجين؟ مزوجه وتمشي تضرب ال curfew عند وحده اخرى باش وراه تجيب كاين المراة الراجل اللي ما كتبغي ياكلوش. تخدم، كاين واخا عندهم كتبغي تخدم. لا لا، هذيك ما كتبغي كنهضرش. تتعاون مع راجلها. المراة البلاصة ديالتها في الدار، وكما قلت لكم ما كاينينش الرجال. الرجال ما كاينينش، حيت اكثرية انتقدوني الرجال. كل واحد كيفاش اشنو انتقدوا؟ كيقول. قلت لكم بغيت راجل يكون راجل كامل مكمول، ما يكونش غير السروال. انا هادشي كامل اللي انتقدوني غير صحاب السراول. هما اللي انتقدوا. واش انتقدوك؟ هما اللي انتقدوا. غير كيفاش صحاب بغيتي انت السراول. هذا الراجل اللي يكون اللي بغيتي تزوجي؟ الراجل تكون عنده الشان ويكون عنده الهمه ويكون طول ويكون قيمه. فهمتي كيفاش؟ وهذا الراجل اللي عندك اش غديري به؟ حيت هذا القانون الراجل راه ما عندنا- عطاكش تزوجي بجوج د الرجال. ما عطانيش نتزوج، انا اصلا باغا نطلق. اصلا وانت انا وهذا بغيتي الراجل جوج د الرجال انا قلت. دافعه اطلق. اول راه مهما الراجل اللي صيفط المراة تخدم، راه بحال صيفطها نيت لعند صاحبها، يقول لها سيري تصاحبي وجيبي ليا. وانت دابا اللي خدامه على راجلك؟ لا، انا خدامه على راسي، ما كنخدمش انا على الرجال. وراجلك شنو كيدير؟ يدير اللي عجبو. لا، شنو كيدير حاليا؟ هو ما خدام ما كيدير والو. وهو راضي بهادشي اللي كديري؟ بغيتي تزوجي بجوج د الرجال المهم راضي ولا ما راضيش، انا ما انا انت ما كان غاديش نتسنى الموافقة ديالو. انت بعقلك زعما عندك العقل. بعقلي. كطلبي تزوجي بثلاثة د الرجال، كديري مع هاد ثلاثة د الرجال؟ ثلاثة الرجال. دابا الرجال اللي انتقدوا راه كلشي مشاو غير للسراول. كيفاش كل واحد السراول؟ وكيفاش فهم سميتو ديالو. الراجل هو اللي كيصون المراة. فهمتي كيفاش؟ إيه، كيفاش؟ سير شرح لينا. الراجل هو اللي كيصون المراة. وانت تزوجي بثلاثة د الرجال، كتعيشي مع ثلاثة د الرجال، الا حملتي من هذاك انا قلت لك ما غاديش نحمل. كيفاش؟ ما حاملاش. غاديش تحمل مع لا، هاد ما الرجال. غاديش نحمل. كيفاش غتكون العشرة ديالك مع هاد الرجال؟ اشرح لي عاد نفهم، بغينا نفهمو كيفاش كيفاش غنقول لك؟ دابا كما قلت لكم ثلاثة الرجال كل واحد وكيفاش فهم المعنى ديالتها. ثلاثة الرجال ماشي هما ثلاثة الرجال غنعيش معاهم. ثلاثة الرجال علاش قلت لك ما كاينينش الرجال؟ ما بقاوش الرجال. علاش ما بقاوش؟ ملي هضرت وكلشي اكتشفت فعلا بصح الرجال عقليتهم خاوية. كاينين الرجال كيفكروا راه غير ماشي في والو. كلشي. انت دابا راه كتجمعي كلشي. لا، ماشي ما جمعتش كلشي، راه قلت لك كتلقى 1%. كتلقى 1%، ما تقدرش تلقى 10%. وكديري مع ثلاثة في الناس. جاب الناس لا راه ولا هاد الشيء تزوج بثلاثة د الرجال، راه كديري ثلاثة معاهم. الرجال ماشي ضروري هما النعاس. دابا بنادم فين فكر بما دوك ثلاثة للنعاس. النعاس راه انت قلتي آخر ما راجلك ما كيكون. كيقنعكش. لا، اخر ما الراجل ما كيقنعش في المصروف، ما كيقنعش في الخدمة، ما كيقنعش في المجيبه، ما كيقنعش في سميتو. ماشي كلشي كيفكر في السراول. وشنو هما هاد الراجل اللي بغيتي انت دابا؟ الا كانوا راجل واحد غتزوجي به؟ انا اصلا في هاد نتزوج المواصفات براجل اللي بغيتي. واحد، والشرع ما غاديش يعطيني نتزوج باربعة ولا خمسة كما قلت لكم. فهمتي؟ انا غير بغيت نعرف الناس فاش كتفكر. لقيت اكثرية كيفكروا الرجال غير في السروال. وهذا الراجل اللي بغيتي كيفاش يكون هذا الراجل اللي بغيتي تتزوجي به حاليا؟ يكون لاباس عليه، يكون همه وشان. واش انت عايشه مزيان دابا حاليا؟ يكون عايشه مزيان كاع ما نخرج نقلب على راجل اللي صرف عليا. واش خدامه؟ خدامه كنديباني. فاش كديباني؟ راك شتيني فين. النداء ديالك اليوم جيتي تطلبي راجل. النداء ديالي انا باغا نطلق وكنقلب على شي راجل مازال ما اللي باغي طلقتيش يتزوج. وكتقلبي على راجل؟ راه خصك تطلقي. البلاصي. ها؟ كنبلاصي واحد. كيفاش غتبلاصي؟ تحيد واحد قبل ما يخرج واحد ندخل الاخر. راه القانون ما عطاكش داك الشيء. خصك انا جو ما عطانيش تطلقي هادشي. من الراجل الاخر عاد تزوجي عاد بواحد آخر. نتزوج، وداك الشيء اصلا اللي بغيت ندير. انت دابا بغيت تسبقي راجل قبل ما نتسبق تطلقي. راجل قبل ما وراجلك شنو قال لك في هذه القضية انت؟ الراجل اصلا انا وياه في الطلاق. حيت الراجل ما كيهش دارو وما على الراجل ملي تقول لي جيب الماكلة لولادك يقول لك ما عنديش، جيب لي couche الحليب ما عنديش، يخلي المراة تخرج وهو يصبح ناعس. اش من راجل باقي؟ باقي شي راجل؟ دابا انت الا لقيتي هذا الراجل اللي بغيتي غتزوجي به؟ هي غتزوج به. اش ماك شرح للناس باش يعرفوا هذا الراجل اللي بغيتي، عاود قولي شنو. ما بغيتش راجل كما قصدوك الناس بزاف وانتقدوني وكيسبوا كيعايروا انتيا مع هادي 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 هادي، راه اخر ما كيفكر فيها هو داك الشيء. انت قلتي لهم راجل ما راجل كيقنعنيش يصرف وبغيت شي عليك راجل وراجل يكون- يهزك وراجل يقد بيك، ماشي راجل اللي فهمتي؟ علاش انا قلت لك راه ما كاينينش الرجال، اكثرية كيفكروا على تماك. واش كتعاني من الراجل هاد راه ماشي الراجل هو غير هذاك. واش كتخرجي للزنقه كيتحرشوا بيك؟ لا الحمد لله ما كنتحرش بيا حد، ما كنتحرش بحد، كنمشي محترمه كنجي محترمه الحمد لله. وانت مرة شحال في عمرك تقريبا؟ واش بغيتي عمري؟ بغينا نعرفوا لا ما عمرك. كنتش عارف عمري. هكا وجيتي يكبرنا على الله وتقلبي زعما انت راه هما عقلك الملي- وجيتي تقلبي على بنادم الراجل. كيقلب على راسو حتى كيموت، كيبقى يقلب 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 حتى كيموت، بحد هو عايش وهو كي زعما انت هاد القضية ماشي شفتي الناس داروا به البوز شحال من اكثرية واحد قال لك لا وبغيتي المراة انت دايرة ديري عندها البوز. 50 عام خرجت انا سيدي ما عنديش 50 عام. واللي قال لك يديها دايرين نهز البال انا شرف ليا ونحمد الله ونشكرو، حيت انا يديا كيخدموا عليا ما كنخدمش بشي بلاصة اخرى الحمد لله. خدامة على هذا راسك. نداء للعيالات اللي كيمشيو كيفسدوا على رجالهم، كيخليو الراجل وكيمشيو يخرجوا، يا اما كتمشي تفسد عند صاحبها يا اما كتمشي تدبر على راسها ولا. فهمتي كيفاش؟ كلمة أخيرة تصير شنو كلمة تقولي؟ اخيرة كنتمنى راجل يكون ديال بصح ماشي بالسروال. كيفاش هذا بالسروال؟ ما يكونش بالسروال حيت هذوك صحاب السراول موجودين. كيفاش صحاب السراول؟ صحاب السراول موجودين، صحاب الجيوب اللي ما كاينينش. انت بغيتي راجل اللي يهز. راجل اللي يهز. عندك شي وليدات مع هذا الحمد الراجل؟ لله إيه. شحال من الدراري عندك؟ عندي 4. 4 الدراري. 4 الدراري. وباقي باغي تزوجي وباقي باغي تولدي؟ انا جاب الله علاش لا.